الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وخلق اللوم والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم وعلم القرآن نبيه والصلاة والسلام على سيد المرسلين وأصحابه أجمعين. يا أيها الإخوة، قال الله تبارك وتعالى في فضيلة العلم والعلماء: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كما قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، أي لا مساوية بين العلماء والجهلاء. العلماء مقربون عند الله. قال الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، أي الذين يخشون الله من الناس هم العلماء. إن الذين لا يعبدون الله ويكفرون بآيات الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب أليم. في مقام آخر عذاب عظيم. إن الذين لا يعلمون أي لا عندهم العلم، فكيف يمكن أن يعبد الله في هذه الحالة؟ لأن لا يعلم أحكام الله وكيف يؤدي حقوق الله. فلهذا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ ذكر الله في القرآن قصة موسى وخضر عليهما السلام، وفيه أيضا فضيلة العلم والعلماء. فضائل العلم والعلماء كثير لا يمكن إحصاؤها ولا أستطيع أن أجمعها جميعا. العلم نور في قلب المؤمن مقتبس من مصابيح مشكاة النبوية. والإنسان يهتدي إلى الله وصفاته وأحكامه بعلم لا يفيد شيء الإنسان بعد موته. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، منه العلم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ترغيبا للعلم، طلب العلم فريضة على كل مسلم. العلم نعمة من نعم الله العظمى، لا يناله إلا من كان مطيعا لله وبريئا من معصيته. العلم نور يهتدي به الضالون ويتقي به المرء من ظلمات الضلالة. فالمراد من هذا العلم علم الهداية والقرآن والحديث. واعلم أن العلم في القرآن والحديث والأقوال العلماء إذا ينطق بلفظ يراد به علم النافع. قال علي رضي الله تعالى عنه: ليس اليتيم الذي من مات والده، ليس اليتيم الذي من مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. رزينا قسمة الجبار فينا، رزينا قسمة الجبار فينا. لنا علم وللجهال مال، لأن المال يفني عن قريب وإن العلم لا يزال. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. إن الأنبياء لم يؤرثوا درهما ولا دينارا، إنما ورثوا العلم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فضل العالم على العابد كفضل أدناكم. إذا خرج الرجل من بيته لتحصيل العلم يدعو له من الله جميع الأشياء حتى أسماك البحر. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما توفيقي إلا بالله.